Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mes élèves de deuxième collège. Bienvenue à la dernière partie, la partie numéro 3 de notre chapitre numéro 11, la propagation ou bien les applications de la propagation rectiligne de la lumière. On a déjà vu dans la partie numéro 2 les ombres, donc la partie numéro 3 concernant les éclipses. Les éclipses en arabe, هما الخسوف والكسوف. هما les éclipses. Alors, en général, dans cette partie, on va voir l'éclipse de la Lune et l'éclipse de Soleil. Et j'ai mis deux images là, comme vous voyez ici. Deux images, c'est l'éclipse partielle, ou bien l'éclipse totale, pardon. احنا غادي نشوفوها من بعد. C'est quoi l'éclipse totale? C'est l'éclipse totale de Soleil. C'est l'éclipse totale de la Lune. Alors, on commence les éclipses en général pour mieux comprendre les éclipses. باش تفهموا مزيان شنو هما الظاهرات، شنو هي الظواهر هاد الفينومين ديال l'éclipse، شنو هي غادي نعرفوها وقتاش كتوقع. تو سامبلومون غادي نشوفوا وقتاش كيوقع لينا هاد l'éclipse هذا، سواء ديال لا لون سواء ديال السولي، يعني خسوف القمر او خسوف القمر وكسوف الشمس غادي نشوفوهم وقتاش ممكن يوقعوا لينا وشنو علاقتهم بلا لوميير. Alors, les éclipses, ou bien les éclipses, qu'elles soient solaires ou bien lunaires, الخسوف والكسوف سواء ديال القمر سواء ديال الشمس، se produisant lorsque le soleil، هذا هو الشرط بعدا. دونك اول حاجه ملي نكونوا كنهضروا على لي زيكليبس خصو يتحقق ليا واحد الكونديسيون. شنو هو هاد الكونديسيون؟ lorsque le soleil, la terre et la lune sont alignés. دونك قبل ما نهضروا على لي زيكليبس خص واحد الشرط بعدا يكون محقق، هو ان السولي ولا تير ولا لون يكونوا الينيي، يعني يكونوا في استقامه واحده، يكونوا في خط واحد، يتلاقاو لينا في خط واحد. عاد ديك الساعه ممكن نهضروا على لي زيكليبس صافي. وديك الساعه على حسب الترتيب، لان لوردر ديال هاد لي تروا زيليمون اللي عندنا، السولي ولا تير ولا لون، لوردر ديالهم يعني الترتيب ديالهم هو اللي كيتحكم ليا في ليكلي واش غادي يكون عندي ليكليبس دو سولي، خسوف القمر، ليكليبس ليكليبس السولي كسوف الشمس، ou bien l'éclipse de la lune اللي هو خسوف القمر. Donc premièrement, ou bien premier cas, je commence par l'éclipse de soleil, بالعربية كسوف الشمس. Comme vous voyez dans l'image, pour avoir la phénomène de l'éclipse, ou bien phénomène d'éclipse de soleil, il faut que كما قلنا في الأول le soleil et la lune et la terre doivent être alignés. ها وحدة، ولكن ماشي alignés au hasard، لا، alignés de telle façon que يكون عندي la lune entre le soleil et la terre. donc الشرط الوحيد باش يكون عندي l'éclipse، باش يكون عندي خسوف الشمس، الشرط الوحيد اللي خصو يتحقق هو انه خص دائما لا لون يكون عندي الوسط ما بين السولي ولا تير. دابا القضيه ديال انهم خصهم يكونوا اليني، هذه راه حتميه، سي سور خصهم يكونوا اليني. كما قلت لكم لوردر هو اللي كيحكم، لوردر الترتيب ديالهم. دونك السولي لا لون لا تير راهم اليني، ولكن راه لا لون راه اونتر لو سولي اي لا تير. دونك الا تحققوا لي هاد الكونديسيون هادو، بان جات عندي الشمس قبالتها، قدامها جا عندي لا لون، قدامه جات عندي لا تير، دونك الا تحققوا لنا هاد الشرط هذا، دونك غادي نشوف ما يسمى بالإكليبس دو سولي، غادي يبان لينا في الارض خسوف الشمس. دونك une éclipse de soleil résulte de passage de la lune entre la terre et soleil. ملي يكون كيدوز عندي لا لون، حيت معروف بان لا لون كيدور على الارض. دونك ملي كيدوز عندي
في البوزيسيون اللي غادي يكون فيها الينيي مع السوليل ولا التير، تما غادي يكون ويدوز بيناتهم، تما غادي نقول بان في ديك اللحظه غادي يكون عندي ما يسمى بكسوف الشمس، ليكليبس دو سوليل. واضحه؟ دونك هذه البوان الاولى. on a en général deux types de l'éclipse. عندنا éclipse ما يسمى بالéclipse total، وعندنا ما يسمى بالéclipse partiel. l'éclipse total هو الكسوف الشمس، هو كسوف الشمس الكلي partiel الجزئي. يعني وقتاش غادي يكون عندي éclipse total، وقتاش غادي يكون عندي كسوف الشمس كلي، وقتاش غادي يكون عندي éclipse de soleil partiel. Alors دابا غادي نتخيلوا حنا ان اوبسيرفاتور في الارض، غنتخيلوا معايا فاش كي نورمالمون هادشي خصنا نربطوه مع الكا الدوزيام بارتي اللي درناه ديال لي زومبر. الوغ الدوزيام بارتي ديال ملي دوينا على لي زومبر قلنا هنا لا تيغ غتولي تلعب دابا، لان هادي السوليل ديالنا راه بحال شي سورس دو لوميير étendue. الحالة الثانية اللي درسناها في الدوزيام بارتي étendue. الوغ ملي كتكون عندي سورس لومينوز étendue شنو غادي تعطيني باغ كونسيكونس؟ غادي تعطيني اومبر بروبر، ياك عاقلين ولا لا؟ وغادي تعطيني بينومبر اللي هو هنايا، لان راه التيغ هنا راه كتلعب الدور ديال ليكرون. ايوا ركزوا شويه وربطوا لي بارتي ديال لي كور مع بعضياتهم. دونك هنا لا تيغ غتلعب ليا الدور ديال ليكرون، لا لون غادي يلعب ليا الدور ديال لوبجي، السوليل غتلعب ليا الدور ديال سورس لومينوز étendue. Alors on obtient la partie non éclairée de la lune اللي كنسميوها ombre propre، ياك؟ وهذا هو كون دومبر، هذا اللي الوسط. وعندي هنا على لا تيغ سور لا تيغ غادي نشوفوا جوج ديال لي زون. لا زون اللي فلو راه سميناها في دوزيام بارتي بينومبر، ولا زون اللي لداخل اللي كتكون مظلمه بزاف اللي فيها الظل ديال لا لون كنسميوها اومبر كوا، تفكرتوا ولا لا؟ اومبر بورتي، لانه محمول. راه قلت لكم ديك المره اومبر بورتي، الظل المحمول. الوغ نرجعوا دابا لهنايا، ان اوبسيرفاتور بلاسي ا لومبر بورتي. هنا شتي مثلا للفريد هذاك لومبر بورتي جا في المغرب، الناس اللي في المغرب اش غادي يشوفوا اكليبس توتال دو سوليل، غادي يشوفوا كسوف الشمس الكلي. وانا غادي نوريكم ليماج ديالها هي هذه باردون، ليماج ديالها هي هذه. دونك اي واحد جا في ديك لا زون ديال اومبر بورتي في الارض، اللي مثلا داك الاومبر بورتي جا في المغرب مثلا، دونك الناس اللي في المغرب غادي يشوفوا هاد التصويره هذه اللي هي ليكليبس توتال دو سوليل. واضحه؟ نرجع ليكليبس بارسيال نشوفوه. دونك pour un observateur placé à pénombre de la lune sur la terre assiste une éclipse partielle. يعني l'observateur اللي كيجي عندي في هاد البوزيسيون في هنا في هاد لا زون هادي ولا في هاد لا زون هادي راني كتشوفوها دابا، هاد لا زون ولا هاد لا زون، هاد لي دو زون هنايا كنسميوهم بينومبر. الوغ اي اوبسيرفاتور في الارض جات فيه هاد لا زون هادي اش غادي يشوف؟ غادي يشوف اكليبس بارسيال. ومن بعد انا نصيفط لكم التصويره ديالها باذن الله في الجروب. انا ملي يكون غادي ندير لكم الدرس ان شاء الله غادي تشوفوا هاد، غادي نشوفت لكم ليماج ديال l'éclipse partielle de soleil. Donc, ce qu'il faut retenir, un des 3 points à retenir dans la première cas. Donc, l'éclipse de soleil est le résultat de passage de la lune entre terre et soleil. بهذا l'ordre هذا، بهذا الترتيب. Donc, خصو يكون عندي la lune خصو يكون عندي la lune entre soleil et la terre ويكونوا alignés. L'éclipse de soleil totale, on obtient l'éclipse de soleil totale si un observateur est placé dans la zone de
d'ombre portée. On obtient une éclipse partielle de soleil si l'observateur est placé à la zone de pénombre. صافي الا كان في شبه الظل، الا كان في المنطقه اللي فيها شبه الظل غادي يشوف عندي كسوف جزئي للشمس، والا كان عندي في المنطقه ديال الأومبر بورتي اللي هي الظل المحمول هنايا فغادي يشوف كسوف ولا خسوف، عفوا غادي يشوف خسوف كلي للشمس، يعني ليكليبس دو سولاي توتال. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. Donc la première partie, il y a l'éclipse du soleil, on passe, on passe maintenant à la deuxième cas, ça veut dire l'éclipse de la lune, khusuf al-qamar. Donc on doit répéter que la condition générale pour avoir l'éclipse de la lune et l'éclipse du soleil, c'est que le soleil et la terre et la lune doivent être alignés. c'est-à-dire ما فيهاش شك. دونك اول حاجه خصهم يكونوا اليني مزيان. ولكن اش كتشوفوا هنا في هذه الحاله هذه؟ اش كيبان لكم هنا دابا في هاد ليماج؟ شنو الفرق ما بين هاد الحاله هذه والحاله اللي كانت قبل؟ شوفوا هنا شكون اللي جا في الوسط؟ جات لا تير. دونك لا تير doit être entre le soleil et la lune. Donc l'ordre غادي تشونج لنا، غادي يولي لنا لو سولاي لا تير اي لا لون. واضحه الفكره؟ دونك هنا اي لوردر هو اللي كيحكم واش غادي يكون عندي ليكليبس دو سولاي ولا ليكليبس دو la lune. Donc une éclipse de la lune résulte du passage de la terre entre la lune et le soleil. Et la lune est en phase pleine. Et la lune en phase pleine. Ça veut dire بأن ما كنهضرش على l'éclipse de la lune، خصو تيكون عندي بعدا la lune en phase pleine. يعني إلا عمركم شفتوا la lune في الاخر ديالو نهار 13 و 14 في الشهر العربي انا كنهضر، كيكون عندي ديما la lune كيكون كامل، يعني ولا على شكل دائرة كبيرة. خصو في ديك البيريود خصو يدوز من ديك لا زون باش يكون الينيي مع السولاي ولا التير ومعه هو. صافي خص القمر بعدا اول حاجه خص لا لون يكون بلان، يعني بلان لون يعني اون فاز بلان لون، يعني خصو يوصل من لواحد الحاله انه اكتملها وحده ويدوز عندي في المنطقه باش يكون الينيي مع السولاي ولا التير. صافي دونك ماشي لا لون ماشي في اي فاز. نتوما راه كتعرفوا لي فاز ديال لا لون كيبدا صغيور كيبدا يكبر حتى كيكتمل. في ديك المرحله فاش يكتمل الى داز جاب الله وكان الينيي مع السولاي ولا التير، ديك الساعه كيوقف عندي كيكون عندي l'éclipse de la lune. Donc en général l'éclipse de la lune résulte du passage de la terre entre la lune et soleil et la lune en phase pleine lune. Ça fait l'air d'Alikom. Donc, on discute d'abord quand on peut obtenir l'éclipse totale de la Lune et l'éclipse partielle de la Lune. En général, on doit répéter l'explication les zones ou bien les ombres. Alors, on a aussi le soleil doit jouer le rôle de source lumineuse étendue, la terre l'objet ديالنا ou la lune غادي يولي هو l'écran. alors هنا غادي يكون عندي deux zones étendues. هنا la zone de ombre portée، هنا pénombre، وهذه كاملة كتسمى la zone ou la cône d'ombre. Bon, pour obtenir l'éclipse totale ou bien une éclipse totale de la Lune se produit lorsque la Lune passe dans le cône d'ombre de la Terre. Donc هذه
هي الكون دومبر. هذا هو ديك البلاصه اللي كتكون ما بين ليكرون و لوبجي. رجعوا لا بارتي 2. هنا كتكون نورمالمون عندنا ليكرون، هنا كتكون عندي سورس، هنا لوبجي. هاد البلاصه هذه هي اللي كنسميوها كون دومبر. ديك لا زون اللي ما بين ليكرون و لوبجي. الوغ الا داز عندي لا لون في ديك البلاصه، الا داز عندي لا لون في ديك البلاصه اللي هي هذه، الا داز عندي لا لون في هاد البلاصه، دونك غادي يكون عندي éclipse totale de la lune. صافي. Donc l'éclipse totale de la lune se produit lorsque la lune passe dans le camp d'ombre de la Terre. اللي هي هاد البلاصه هذه en gris foncé. Pardon. Quand la lune se trouve dans la zone de pénombre, فين هي la zone de pénombre؟ هي هذه. شفتوها؟ هي هذه دابا اللي كندير فيها السفير روج. هي هذه دابا اللي كنكليونتيها بالسفير روج. الوغ هاد البلاصه هذه الا داز منها لا لون، الا كان فيها لا لون تيل فاسون باش يكون الينيي مع السوليل ولا التير كما قلنا، فالا داز من هاد البلاصه غادي يكون عندي اكليبس بارسيال. دونك الله يرضي عليكم تبتوا معنا المسائل. دونك في ليكليبس دو لا لون عندنا حتى هو دو كا. الا كان عندي لا لون ديالنا وكندوي على لا لون اون فاز بلان لون، دونك مكتمل كامل كله. الا كان عندي داز من هاد لا زون هادي ديال الكون دومبر، غادي يعطيني اكليبس توتال، خسوف القمر الكلي. اما الا داز عندي في هاد لا زون هادي ديال بينومبر، فغادي يكون عندي اكليبس بارسيال، خسوف جزئي للقمر. واضحه؟ نتمنى تكون هاد لابارتي واضحه لكم. Donc l'image de l'éclipse totale de la lune c'est celui-ci. طبعا l'image de l'éclipse partielle de la lune انا غادي نصيفطها لكم ان شاء الله باش تشوفوها après ملي غادي نكون كندير معكم الكور. Donc voilà, on a terminé ce chapitre, les voies des applications de la propagation rectiligne de la lumière. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي بارتي هادو. Si vous avez des questions, je suis à votre disposition. Merci à vous et j'attends toutes les questions concernant ce chapitre. Merci à vous.